اللهم انصر المستضعفين والمظلومين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصرهم نصرا مؤثرا. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. الله ربنا لا نشرك به شيئا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ باكستان. اللهم يا مقلب القلوب صرف قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب صرف قلوب حكام باكستان إلى تنفيذ نظام الإسلام.